السلام عليكم. عندي مناشدة، اللعبة انتهت. قنواتنا العراقية الفضائيات، ليش ما تنقلوا لنا اللعبة؟ مو ذلوا امنا، ذلونا. احنا ندور المباراة الفلانية، المباراة نريد نباع، انذلينا من برنامج البرنامج. يا اخي لك اشتري اللعبة، اشتريها، العالم تستفاد بيها. انت بتشتري اللعبة، العوائل ما تقدر تروح تباوع عليها وانت تربح وتكسب بينا اجر. لازم نروح نكتب ونبحث المباراة. ذلونا، تصدق علينا الدول تبث لنا المباراة. ليش؟ قناة الفضائية ايش كبرها اسمه، ايش كبرها، ويا اللعبة بالبصرة ما نقلتها ليش؟ هاي الكويت بصراحة، الكويت 500 سر ماكو، ما ينقلونها. والله تعال اشترك وادفع لك 40,000، يلا شوف العراق، تشوف العراق بالعراق. الله اكبر. النوب شني؟ مثلا افرض انه احنا ما عندنا فلوس، احنا ما عندنا فلوس، نريد نشجع، شلون؟ ما تشوف اللعبه، ما عندك فلوس، يطلعون لك.